في بيوت بتفضل ساكتة سنين، بس الجدران جواها لسه فاكرة كل صرخة ألم وكل نفس اتسحب فيه الروح. وفي حكايات محدش قدر يفسرها لأنها مش حكايات بشر، دي لعنة بدأت بدم ولسه مكملة لحد النهاردة هحكي لكم قصة البنت اللي رجعت من الموت، قصة مارا هندرسون، البنت اللي محدش قدر يوقفها. لو قلبك ضعيف اقفل الفيديو دلوقتي، لكن لو عندك الجراءة استعد، لأن اللي جاي مش مجرد جريمة، دي بداية لعنة. في سنة 1999 في بلد صغيرة اسمها نوراس كارولينا، كان في بيت معروف باسم بيت عيلة هندرسون. العيلة دي كانت محترمة ومعروفة بالهدوء. الأب توماس والأم إليان ومعاهم بنتهم الصغيرة مارا عندها 10 سنين. في ليلة من ليالي نوفمبر الجيران سمعوا صريخ جاي من البيت، صريخ طويل بعده صمت تام. لما الشرطة دخلت لقوا الباب مش مكسور، يعني اللي دخل البيت كان حد يعرفهم. المنظر جوه كان كأنه كابوس، الأب والأم مقتولين في أوضة النوم بطريقة غريبة جدا، مفيش دم كتير، كأن القاتل كان منظم ومعتمد يسيب المكان نظيف. أما البنت مارا اختفت تماما، مفيش أي أثر ليها ولا حتى بصمة صغيرة. الشرطة قلبت الدنيا وجابت كل اللي اتعامل معاهم، لكن مفيش أي دليل. الغريب إن كاميرات الشارع سجلت ظل شخص بيخرج من البيت الساعة 3:17 الفجر، لابس بالطو طويل وقناع أبيض، وما تعرفش أبدا هو مين. بعد 3 سنين جار جديد اشترى البيت، وفي أول أسبوع ليه هناك كان سامع أصوات خطوات صغيرة في الممر كل ليلة. ولما فتح الكاميرات شاف بنت صغيرة ماشية ناحية المطبخ بنفس فستان المدرسة اللي كانت لابساه مارا يوم اختطافها. والأغرب لما الشرطة رجعت التسجيل من الكاميرات ملقوش أي أثر للبنت في التسجيل، كأنها ظهرت له هو وبس. البيت اتقفل بعدها رسميا، والناس لحد النهاردة بتسميه البيت الملعون، لأن أي حد بيدخله بيسمع همسات طفلة بتقول ليه سبتني لوحدي يا بابا. بعد ما اتقفل البيت الملعون بسنين، سنة 2007 محقق شاب اسمه إسيان كول قرر يراجع ملف الجريمة. كان مؤمن إن في حاجة ناقصة، حاجة محدش لاحظها وقتها، يمكن يحاول يعرف السبب. حاول يرجع تفريغ تسجيلات الكاميرات القديمة ولاحظ تفصيلة غريبة جدا. القاتل اللي لابس القناع الأبيض نفس طوله تقريبا زي الأب توماس ونفس طريقة مشيه. لكن الأغرب قبل الجريمة بيوم الأب سحب من البنك مبلغ كبير جدا، واختفى المبلغ تماما بعد الجريمة. إسيان بدأ يشك إن الموضوع مش اقتحام عشوائي، دي كانت جريمة داخل البيت ذات نفسه. وبالفعل لما فحص سجلات الأم اكتشف إنها كانت بتقدم طلب طلاق ومعها أوراق بتثبت خيانة الأب. يعني في احتمال كبير إن الأب فقد أعصابه وقتلها، لكن إزاي مات هو كمان؟ لما المحقق رجع لتقرير الطب الشرعي اكتشف تفصيلة مرعبة. القاتل استخدم مادة منومة في الأكل وبعدها ضربهم وهم نايمين. وفي التحاليل الأخيرة اللي كانت مفقودة ظهر إن في بصمة طفل صغير على كوب العصير اللي اتشرب قبل الجريمة مباشرة، بصمة مارا. إسيان وقف مذهول، هل ممكن البنت هي اللي كانت شايفة، ولا هي اللي عملت حاجة من غير ما تقصد؟ لحد ما في يوم جاله بلاغ من منطقة بعيدة جدا عن بنت في دار أيتام بتقول إنها ما بتفتكرش طفولتها، بس كل ليلة بتحلم إنها شايفة نفسها واقفة فوق جثث أهلها. راح هناك بنفسه، شاف البنت كانت عندها نفس العلامة الصغيرة اللي على إيد مارا في صورها القديمة. لما شافها سألها بهدوء اسمك ايه يا حبيبتي؟ قالت مارا، بس بيقولولي هنا ميرا. السيان سألها مرة تاني ليه كنت بتحلمي بالجريمة دي؟ ابتسمت وهي بتبصله بعينين فاضيين وعينيها اتحولت كلها الاسود، وقالت لان انا اللي خلصت عليهم عشان كانوا بيحاولوا ياخدوني معاهم. وبمجرد ما قالت كده النور في المكتب فصل وكل الملفات وقعت على الارض ووشها اختفى في الضلمة. لحد النهاردة مفيش حد شاف مارا تاني، ولا حتى في الدار اللي كانت فيه. بعد اختفاء مارا المرة التانية اختفت كمان كل الملفات اللي تخص القضية من أرشيف الشرطة، وكأنها عمرها ما كانت موجودة. لكن في سنة 2013 ظهر تسجيل جديد على الإنترنت، فيديو مدته 17 ثانية منشور على قناة مجهولة الاسم. العنوان كان هي لسه هنا.
الفيديو بيبدأ بممر مظلم، إضاءة خافتة وصوت خطوات بنت صغيرة، وبعدين لقطة سريعة لوش بنت بعين سودة تماما وابتسامة باردة، والأغرب الخلفية فيها شعار صغير على الحيطة مكتوب عليه: اللي دخل هنا لازم يتلعن. إسيان اللي كان بيحقق واعتزل التحقيقات من سنين، لما رجع وشاف الفيديو بنفسه جاب الموقع اللي اتصور فيه، وده كان بيت مهجور على بعد 3 كيلو من بيت هندرسون الأصلي. ولما دخل هناك الجو كان ساكت جدا، والريح بتخبط في الشبابيك كأنها بتناديه، وفجأة شاف على الحيطة مكتوب بالدم: أنا ما اختفتش، أنا رجعت. البيت كان مليان صور أطفال مفقودين، وعليها تواريخ متفرقة، كلهم اختفوا في نفس اليوم من كل سنة 8/11، نفس يوم جريمة بيت هندرسون الأصلية. إسيان حاول يهرب بس الباب قفل لوحده، وسمع همس بيقرب منه من كل ناحية. صوت بنت بتقول: يا إسيان، كنت فاكرني نسيتك؟ انت كنت أول واحد شافني وأنا صاحية. بعدها التسجيل وقف ومحدش شاف المحقق من تاني يوم. الشرطة لما دخلت البيت لقوا بس ورقة عليها علامة كبيرة مرسومة بالدم، مكتوب تحتها: لعنة مارا. ومن بعدها أي حد بيحاول يحقق في قضية مارا بيختفي واحد ورا التاني، واللي بيعيش منهم بيقولوا انهم بيشوفوا بنت واقفة وراهم في المراية كل يوم الساعة 3:17 الفجر، نفس وقت الجريمة الأولى. في عالم الظلام مفيش حاجة بتموت فعلا، في أرواح بتستنى اللحظة اللي ترجع فيها علشان تكمل اللي بدأته. مارا هندرسون ما كانتش بنت عادية، كانت بداية لعنة كلها اللي شافها اختفى بعدها بلا أثر. ولو سمعت يوم صوت بنت بتهمس في ودنك الساعة 3:17 الفجر، ما تبصش وراك، لأنها خلاص وصلت لك. هنا كانت نهاية القصة، لكن يمكن تكون دي بس هي البداية.